السلام عليكم اصدقائي، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نوريكم كيفاش خدمنا على السطح ديال الفيلا بطريقة مهنية وبنتيجه زوينة بزاف. خليكم معنا باش تشوفوا التفاصيل كاملة. في هذا الفيديو غنشارك معكم الصباغه ديال السطح ديال الفيلا من الاول حتى الاخير بطريقة احترافية ومثاليه. كنحاول نخلي العمل ديالي ماشي غير صباغه، ولكن فن واحتراف يليق بالفيلا او ب l'appartement او اي سكنه كيف ما كان. المهم البلاصة تبقى نقية. اول حاجة البداية ديال العمل كتكون غنيطوايو السطح ونحيدو دوك الاوساخ القديمة ودوك الشوائب باستعمال ادوات متخصصة. دابا كيف كتشوفوا انايا عندي هاد الموس ديال ال grattage وعندي brosse ديال السلك، حيت الموس ما غاديش يحيد ليا دوك الاوساخ كاملين، تيحيد واحد القشرة اللي قاصحة ديال الفوق، ولكن داك التراب وديك الغبرة اللي كتكون رقيقه كتبقى لاصقه في دوك الجناب وكذا. المهم غنشد ال brosse غنحك داكشي مزيان، غنبقى نفرك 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 داكشي ديال التصبيل القديم ديال الفراكه والشيته. المهم ما عليناش، حنا كنهضروا على الصباغه، نكملوا في الموضوع ديالنا. المهم هادشي غنقيه مزيان. كيف كتشوفوا راه كنحكر على الحكان، حيت باش تخدم الصباغه اللي غتخدم في السطح ديك كولوفليكس خصها ما تخدمش على الغبرة ولا على شي حاجة قديمة ولا شي وسخ ولا شي حاجة. المهم انا نبقى نحك في هادشي مزيان، نبقى حك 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 حك. هنا كيف كتشوفوا معايا راه السطح عامر وسخ، ديك الغبرة القديمة الشاب بقات كتجمع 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 منين جات الله اعلم. دابا داكشي كيكون طاير في السما، وداكشي اللي في الجناب حتى هو تيكون صافي قدام معايا تيبقى كيطيح. المهم غندوز واحد الشطيبه خفيفة نحيد داكشي الفوقاني باش نلقى فين نخدم. وال plan ما فيه هو هادشي خصو يتحيد كامل. عندي واحد السطح تبارك الله وكان البرد، كتهبط كتجلس في الظل كيجيك البرد، كتطلع للشمس كتجيك السخونيه. المهم الدم كيتحرك والحرارة. هنا كيف كتشوفوا انا خدام تنحك في داكشي مزيان، تشوفوا الفرق من الاول والثاني. هانا نعم اسيدي، شتي الدنيا كيفاش تنقات، الشي البيوضه كيفاش ولات كتطلع. هنا كتشوفوا راه اول تقريبا داز بصباغه وحده، شوف شحال دوزو ليه قبل، واش couche وحده ولا deux couches، حيت داكشي قديم صافي ولا دغيا كيتحيد، واخا كاين واحد شوية ديال la force ولكن معليش. تعاود يتشطب من جديد ونسيقوه. هذه واحد اللعيبة ما عرفتش شنو هي، واش ضوايه ولا شنو. المهم déjà كانوا صاوغينها قديمة وكانوا سادين عليها بديك السيمه قديمة راه ماتت. كنحاول نقشر داكشي مزيان باش من بعد يتصاوب ويعاود يعمر ويتقاد داكشي. غنحاول نقطع لكم الفيديو باش ما يجيش فيديو طويل. المهم تبعوا معايا حتى الاخر، وما تنساوش ديروا شي like وشي قلب وشي commentaire، وتحياتي لكم. وحده ما يمكنش، حيت هذا ملي كتكراطي فيه بحال هكا تيخلي لك الغبرة، ولكن ملي كنجيبو هادي وتنخدمو بها هادي كتفيني لينا مزيان. هانتوما شفتو كي كترد لنا الزليجه كتردها بيضاء. المهم هادشي هاد الوسخ هذا خصو ما يبقاش، خص هادشي كامل يتنيطويا ويتكراطا مزيان، حيت لا بقات هاد الغبرة هادي الصباغه ديالنا ما غاتشدش مزيان وما غتطلعش خدمة نقية. هادي هي الغبرة الرقيقة اللي عندنا الشيعة. دابا هاد الغبرة هادي تجمعت على وديت سنين شهور ايام هي كتجمع. دابا ملي كتعطل ما كتصبغش دغيا، داكشي علاش كيتجمع هادشي بحال هكا. هاد الغبرة هادي الرقيقة لقينا فيها مشكل، كطير لينا على الحيط. شتو نتوما، شوفوا هذيك البلاد. نرشوا على شوية الماء باش نشطبوه مزيان ونجمعوه، ديك الساعة عاد نضربوا ليه السياقه كامل. هي الحريره غنخلطوه، خلط خلط خلط. هي الصباغه ديالنا كتخلط. نعم سيدي، هادي première couche غنحاولوا نجريوها واحد شوية حيت السطح واكل العصا. المهم راه بقينا تنكراتيو وتوصلنا للزليج التحتاني، حيت قبل ديك الصباغه اللي كانت في الاول حيت تعطلوا عليها ما صبغوهاش، من ما عاودتش تصبغات. دابا راه سنين، دابا تكون واحد المدة يعني راه ناضت كاملة. غنجريو هادي مزيان باش تشد لينا مزيان ديك الساعة، وفي ال deuxième couche راه غنخليوها ثقيلة. من بعد ما خلطنا الصباغه كيف قلت لكم، احنا راه بدينا خدامين. المهم راه علاش خففنا الصباغه؟ كيف قلت لكم عندنا الشقاق، فهمتيني، عندنا الشقاق بحال هادو، ها هما هادو خصهم يعمروا. هاد الشقاق هادو خاصهم يعمروا، خصك تخفف الصباغه في الاول باش تدخل لهم الصباغه مزيان، حتى في ال deuxième couche عاد ديك الساعة تقلها. مازال كون كان عندنا السطح مصلوح مزيان كيف بحال ديال الجيران كيف كتشوفوا، ها هو هذا باقا فيه الصباغه مزيانه، يعني واخا تخدم فوق الصباغه ثقيلة ما كاينش المشكل. المهم بقاو معايا. وهنا خدام كيف كتشوفوا. من بعد ما نشف لينا السطح ديالنا، هنا راه نوريكم كيفاش يتخدم. كنضرب الصباغه، كنضرب على جهة وكنعاود نكروازي على الجهة الثانية باش داكشي كامل يتسد، دوك الشقيقات الصغيورين يتشدوا اللي كاينين ما بين الزليجه والزليجه. ها هو السطح ديالنا داز première couche كيف كتشوفوا، داكشي ناضي اللهم بارك. هاد la partie حتى هي كاملة دايزه. المهم بقات لنا هاد الضريبة هادي اللي جهة السلم منين غنهبطو. السيد اللي معايا هو خدام معاوني فيها حتى هو باش يكملها. والسطح ها هو. قولوا لي كي جاتكم الخدمة. داكشي جا زوين غزال نقي تبارك الله. هنا غنطلب منكم تعطوني الراي ديالكم وديروا لي شي like وشي قلب وشي commentaire وبارطاجيو لي الفيديو باش يوصل لاكثر عدد ديال الناس. وتحياتي، شكرا.